عسلامة، مرحبا بكم معايا في القناة. قناة نور لكل أم ومرأة تونسية. كيما تعرفوا انتم الكونسيبت بريسك متاع القناة متاعي. الكونسيبت ساهل برشا وفاسيل، معناها انا نحاول نسعى للماكسيموم اني نتواصل معاكم بليتو، ونحاول نبارتاجي معاكم معناها تجارب، نصائح، ماكلة، دي بون بلان، كل شيء. وي انا كيما تعرفوا بيان سور اليوتيوب انا مغرومه به، معناها من نولي، معناها نحب برشا نتفرج فيه كل شيء. مي بقى كي نتبع معناها في اليوتيوب، وخاصه في اليوتيوب في تونس، معناها ممكن مش ماخو حيز باهي كيما ماخذ الانستغرام حيز كبير. مي بقى نحاول ديما نتبع برشا النوفوتي وكل شيء. وكل ما نتبع حكايه ولا حاجه نقعد نتخمم معناها كيفاش نحاول نفيد المتتبعات نتاعي والمتتبعين بيان سور، نحاول نلقى ديما حل يرضيهم الكل ويرضيني انا في القناه. به انا عندي مده نتبع الحق في الانستغرام وكل شيء، ونشوف مع الدنيا سخنت، ونشوف هكا التقاسم لي برودوي كوزميتيك اللي يجربوا فيهم البنات وكل شيء. مي يبقى الحق اللي نتبعهم وكل شيء، مي نلقاهم بعاد برشا علينا، بعاد على الطبقه متاع التونسي المتوسطه. يعني فما بالحق ما نعرفش انا، خاطر يمكن كلهم يخدموا ان كولابوراسيون، دونك سي بور سا يستعملوا في لي برودوي الغاليين جدا، واللي بيان سور كل قدير وقدروا. انا عندي فئه معينه نتاع ناس يمثلوني ونمثلهم، اللي هما الطبقه الوسطى نتاع التوانسه. الكلنا عنا مشاكل ماليه، وعنا ظروف تحكم فينا، وعنا صغار، وعنا عائله، وعنا الكلنا. ما هذايا لا يعني انه بالمشاكل اللي عنا الماديه وغيره والمدخول المتواضع اللي عنا، ما يعنيش انه نحنا ما نلقاوش حل لرواحنا، والا ما يعنيش انه نحنا ما نقفوش لرواحنا ونحاولوا نعيشوا حياتنا بالظروف اللي فيها الكل، والحمد لله على كل حال. مش معناها نحنا ما عنديش باش نشريو حاجه نتاع مئات الالاف، معناها ما عنديش باش نشريو حاجه نتاع، معناها عندنا فما لوجيك. فما انسان يقولك انا عندي بودجي هذايا يحكم فيا، كيفاش نحاول انا بالبودجي هذايا نعمل ونحقق برشا حاجات وبرشا احلام، والحمد لله نتلهي بروحي، بصحتي، بدني، بماكلتي، نتلهي ببشرتي، نتلهي بكل شيء. به ما نطولش عليكم برشا الفيديو. اليوم انا عندي كيك برودوي انا نستعمل فيهم المده هذايا الكل، واللي هما باش نستعملهم في الصيف الكل. علاش؟ خاطر انا نستحق لهم على الاخر على الاخر على الاخر في الصيف، والناس الكل يستحقوهم. نقولوا صيف نقولوا فما حاجتين مهمين ساعه. الحاجه الاولى اللي هي مشكل التعرق والريحه نتاع التعرق، والحاجه الثانيه اللي هي الكرون نتاع الشمس. ديجا تشوفوا التغيرات بشوي بشوي. باهي نبدا معاكم باللي برودوي اللي بالنسبه لي انا والرابور كاليتي بري، معناها هذايا البيدجي نتاعي، وهذايا شنو نجم نعمل بيه وشنو نجم نشري بيه، باش ما نحرمش روحي من حتى شيء. اول حاجه انا استعملت برشا برودويات نتاع معناها دي ديودورون، دي ستيك، دي تراشنيه للعرق، فريمون حتى شيء طلعوا كلهم حتى شيء. اكتشفت هذا الرائع لو كريم بيلي، كريم ديودورون. به خليني نقول لك بالنسبه لي انا حاجه واو، وراوي ينفع بالكدا خاصه نحنا المتحجبات، معناها بالحق يعاوننا بالكدا. اكا لودور الخايب نتاع العرق تنسيه توتالمون. كريم بيلي هذايا سون الكول، ليش الكول ما يضرش البشره نتاعنا وما يسكرش المسامات، يخلي البدن نتاعنا يتنفس، يخرج العرق بليش ريحه. هكا ريحه الخايبه الكل انسيها انسيها انسيها. انا ما نستعملش كل يوم راوه، الحق دو فوا باغ سومان، ولي افيكاس بالحق روعه، حاجه واو واو واو.
ننصحكم بيه. السومه نتاعو ما يفوتش 3500 3000 حاجه هكا، 3 دينار وشويه معناها، حاجه واو. يشد مليح مليح في 25 مليلتر، ما يشد راه يشد بالكدا. هذه الاولى. باهي بالنسبه للإيكران، اللي يحب إيكران فون دو تان خاصة كيف ما أنا عندي دي تاش برون في وجهي، و هذايا النيميرو نتاعها 01 فارماسوري. هذايا شريتها من فارما شاب، من سيت انترنت وصلوا لي لباب الدار. فارما شاب في تونس موجود السيت، تشريها وصلوا لك باب الدار. انا خاطر في تونس العاصمه دونك تكلفت لي الكل ترونسبور وايكران 41 دينار توا اون برومو. دونك ننصحكم بها، حاجه طياره. écran fond de teint en même temps تخبي لي تاش برون، تعطي ايفي روزي شويه للبو. بالنسبه للي البو نتاعهم يعني البو نتاعهم فاتحه، عاوقه فيها راهو دو واحد دو كولور، فما 01 فما 02. اللي البشره نتاعهم فاتحه ياخذوا 01، والبشره نتاعهم غامقه شويه ياخذوا 02. حاجه توب بالحق البنات. SPF 50 et plus بروتيكسيون معناها او ميم طون تحسها ان فون دو تان فلويد كوريكتور، معناها زاده كوريكتور وبروتيكتور تحميك وتحميك من الشمس، او ميم طون تصلح لك لي ديفو كيما فما المسام المفتوحه في الشم وكل شيء. هذوما دو برودوي اللي انا بالنسبه لي انا لازمين في الصيف هذايا الكل باذن الله السميع العليم. باهي بالنسبه للي عندهم مشكله في البشره نتاعهم شيحه، هذه بون ما شريتهاش بالذمه ليا انا الحق، مي انا شريتها لبنتي. هذه كريم عطاتي لي وقت البيدياتر نتاع بنتي، عندها شويه هكا دي بوطون هكا حمر في بدانها. باهي مي هي طلعت معناها للواحد، هي فيها فازلين، فيها فازلين كريم اون فيها فازلين وفيها مكونات اخرى. باهي هذه للبشره الشايحه، شفتك اللي عنده بشرته شايحه وقشره هكا تهبط وكل شيء، تدم بها بدنك الكل فريمون روعه روعه روعه. تتباع في الفارماسي زاده، حاجه واو لك البشره الشايحه واو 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 واو. اون جينيرال اللي وجههم يزيد بشرتهم بدنهم شايح يعني ساقين وكل شيء. هذه ب8000 فرنك 8 دينار، وفيها 150 غرام، كبيره بالكدا، هو كبيره بالكدا، ما عرفش كي نشوفوا فيه. عملوا لها كابتور البنات، مشيو اشريوها من الفارماسي اللي عنده بالحق بشره شايحه، حاجه واو واو واو. باهي باش ما نطولش برشا الفيديو، عندي باش نوريكم شويه زيوت انا وبنتي نستعمل فيهم الزيوت. اكتشافي هذا السنه، اكتشافي لو دو برودوي هذوما من عند استيا فارما. باهي هذا غالي شويه، هذا 30 دينار، ما يشد بالكدا. سيرام هذايا سيرام في الليل نستعملو، لازم ديما في الليل قبل ما نرقدو تخلطو، تحط قطره وتدهن بها وجهك الكل بعد ما يكون وجهك نظيف بيان سور. هذيا بالحق يعطي يضوي البشره والوجه بصفه رهيبه، يعملك ان كو ديكلا روعه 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 روعه. هو راو يبيض معناها يفتح البشره، وكل لي تاش برون اللي في الوجه الكل يفتحهم. عملوا لها كابتور وخذوها البنات الروعه. استيا فارما عندها باج فيسبوك، اي من باج فيسبوك انا جاوني كادو على فكره، مي كوميم دخلت للباج وخاطر تيلمو عجبوني، خاطر دخلت علاش خاطر الكريم هذيا كريم اباريسونت ابيسونت بليتو سامحوني اكلا، تعطيك ان كو ديكلا انرجي للوجه نتاعك من عند استيا فارما. ما فيهاش حتى بارفان ني حاجات كمواد الحافظه ما فيهاش. به هذيا وفات لي تيلمو تبارك الله هي ب15 دينار، وفات لي روعه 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 بالوقت اللي فيه نتاعها ايميديات بالحق، مش كلام في نتاعها تحسها بالوقت، معناها
تحس وجهك فتاح وجوي. انا كملتها، ما حبش تتحلتا حسيت انا كملتها، ما قعدت فيها شيء، روعه. على ذيك انا توا عدت فيها كوموند اخرى ان شاء الله، تو توصلني نوريه لكم، وعديت معاها حاجات اخرين، فما دوطخ برودوي عجبوني اتا نوريهم لكم ان شاء الله المره الجايه. وهذه الكل البنات البيدجي نتاعو راهو كي تقسموهم ما تقومش تشريو كل شيء في شهر واحد باش تكونوا بلو واحد، يعني بيسك اللي ما عندوش معناها عنده برشا حاجات يحب يعملها كل مره ينطر برودوي، معناها الشهر ياخذ هذوما زوز مثلا. بون ننصحكم تبداو خاطر توا الدنيا سخنت، دونك تبداو بالليكرون والكريم ديودورونت وبعدين نجمو تاخذوا هذوما. انا علاش يعجبوني خاطر مع البحر ومع العمان، انا برمي العباد اللي نحب البحر وكل شيء، ما نحبش البشره نتاعي خاصه انه انا ما شاء الله يعني الشمس يعني تحك فيا بالكدا الشمس، فهمت؟ هذوما روعه البنات مع بعضهم حاجه توب توب توب. بيان سور السيروم خاطر قطره، اما انا التيلمون عجبتني لي كريم نستعمل 2 3 فوا بار جور، وي نورمالمون 2 فوا بار جور يكفيو نورمالمون، ما انا عجبتني. اما السيروم ياسر روعه، راهو محليه يخليلك شفت وجهك تحس الصباح بالفرق، كي تقوم الصباح تحس الفرق. هذوما لي كريم. باهي عندي هون الزيت هذايا من الفارماسي، زيت الخروع شريتو من الماركه هذيا بيو اوريون، هذايا ب11,000. بون اكيد باش تقولوا الدبوزه نتاعو ياسر صغيره وب11,000 ياسر غالي. انا البنات هذا راه ما استعملتوش، يعني مانيش باش نستعملو هكا. باش عملت بيسك انا نحب شعر بنتي يزوال ويغزار معناها يتعبى، دونك اوبليجي عليا باش نشري زيت الخروع وخلطته مع زيت دامونت، هذا زيت اللوز الحلو هذا زيد من الفارماسي، هذا ب5 دينار ولا 6 دينار، 6000 وراه. وهذه تشد بالك انت ابخيتو قطره باش تستعمل، خلطت معه شويه من زيت الخروع، وهذا نستعمل فيه لبنتي كل يوم، والا مش كل يوم ولا نهار بعد نهار هكا. وهذايا انا زيت الخروع اللي انا باش نستعمل فيه زيت الخروع نستعمل فيه لحوايجبي، ناخذ قطره ابين هكا ما بين صوابعي قطره هكا ندير بها حوايجبي من الليل لليل باش يخشينو فريمون. الريزلت حسيتها من عندي توا 10 ايام نستعمل فيه، فريمون تحس الشعر بدا يخرج وبداو يخشينو شويه. انا خشيني فارغين بليتو، يعني نحس هكا الشعر هذاك بدا يتعبى، تحس فما فرق كما فرابورش كانوا حوايجبي. نحب نستعملو الشوافر مي مازلت ما متردده، اتاو كي نجربو تنقلكم بيو اوريون ب11,000 مي روعه. وتحسوا بالحق خاطر هو ديجا نقولك راهو خلطوا راهو يكتبولك الفو معناها تخلطوا مع نوتر برودوي معناها دو بريفيرونس، وراهو تونسي هذايا 100% ناتوريل وبرودوي تونسي، دونك ميلونجي افيك دي مي بالحق عاز حاجه انك تخلطوا مع دوتر برودوي، هكا يقولوا لك خلطوا مع دوتر برودوي. هذا تونسي 100% البنات وب11,000 ويشد بالكدا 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 بالكدا. باهي بالنسبه للامهات اللي كيفي بون هذايا ماهيش بحق رخيصه، مشتلا يكون الصغيرات ما ننسيوهمش بالحق البنات خاطر البشره نتاعهم سنسيبل برشا. مشتلا ياسر طياره بالحق وخفيفه على البدن، ما تقلقش. بون هي غاليه شويه وزيد غليت بحق سيت السنه برابور عمنيول، حسيتها غليت برشا. انا ننصحكم بيها. بون هذه شريه لها بوها بنتي ما نعرفش السوم قداش، اما قال لي راهي غليت برابور عمنيول. هذه العام ثاني نستعملها لها معناها ياسر محليها وسعدتها معناها الحق. خاصة بنتي نحاول انا ديما نخرجها معناها، دونك اوبليجي عليا نستعملها اكرا. هذا هو الفيديو نتاع اليوم البنات، ان شاء الله نكون فدتكم يا رب بنصيحه ولا باي معلومه. المعلومات هذوما كلهم والله العلي العظيم يعني عن تجربه شخصيه، مش معناها كلامك سامحوني ما هوش كلام في الهواء. دونك طياره لي برودوي هذوما الكل
ننصحكم بيهم ان شاء الله يا ربي. كل ما نسمع معلومه نتقسمها معكم يا ربي. شكرا.